حاجة عايز اقول لكم على حاجة مهمة جدا. أنا لسه واصل تركيا تقريبا من بقالي يومين، وشفت حاجة كده. انا كنت سامع عن الكلام ده ولكن شفت بقى بعيني الموضوع ده وسمعت فيديو. في شباب كتير قوي من مصر بيجوا على تركيا هنا، في منهم في فئة كده يعني معينة تستهدف يعني الشباب اللي تحت 20 سنة واللي فوق 45 سنة. تمام؟ ليه بقى؟ لأن الشباب اللي تحت 20 سنة واللي فوق 45 سنة الفيزا بتاعتهم في تركيا بتكون اونلاين. تمام؟ فبالتالي سفرهم نوعا ما سهل عن الناس اللي ما بين سن 20 و 45. اللي ما بين سن 20 و 45 بيحتاجوا فيزا من السفارة، والفيزا بتاعتها ب $210 ويا يتوافق عليها يا لأ. فيعني الفئة اللي زي قلنا عليها اللي من تحت 20 سنة واللي بعد 45 سنة هم دول الفئة السهل ان هم يسافروا بفيزا اونلاين. تمام كده؟ ففي ناس بتيجي تعمل ايه؟ تقول لك تعالى يلي تحت 20 سنة وفوق 45 تعالوا هسفركم وهشغلكم في تركيا وادفع 150 200 ألف، يعني في الرينج ده. في بيقول ادفع 100 ولما توصل هناك تدفع 50. في بيقول لك لا انا عايز المبلغ كله مرة واحدة. ف بيقول لك ان انا جايب لك شغل هناك، هتروح هناك هتشتغل، في حد مستنيك هيشغلك وهو الكلام ده. طبعا هو بيصفر الناس دي عادي، مفيش مشكله. ليه؟ لان الموضوع سهل. هو بيحجز له تذكره ذهاب، التذكره اصلا بتكلفه حوالي يعني 6-7 آلاف جنيه رايح، والفيزا ب $37 يعني ما كملتش ال 2000 جنيه، نقول 2000 جنيه. فيعني تكلفه سفره اصلا بتكلفه تقريبا 10,000 جنيه. هو بيحجز له طبعا تذكره ذهاب وعوده عشان في المطار ما حدش يرجعه. فالتذكره الذهاب وعوده بيحجز له الذهاب، والعوده بيبقى بيكنسلها بعد ما التاني بيوصل يعني. تمام؟ معلش الفيديو طويل، انا بس يعني قلت كل حاجه بالتفصيل لان انا شفته هنا بصراحه يعني الناس صعبت عليا يعني. فانا بحاول بقدر الامكان ان انا اوصل المعلومه كامله. ف بعد كده بعد ما بيوصل اللي جاي هنا، والله يا جماعه انا شفت على الطياره والله العظيم ناس والله العظيم بسيطه، ناس غلبانه حرفيا. هو لا جاي، هو لا عارف يتكلم انجليزي ولا عارف يتكلم تركي. الناس هنا والله العظيم محدش بيتعرف يا جماعه غير محدش بيعرف يتكلم انجليزي ولا حد يتكلم اي لغه تانيه، كله بيتكلم تركي. بلد مقفولة على نفسها شوية لغويا، مش عايز يتكلم. هو عارف يتكلم شوية انجليزي ما يحبش يتكلم مرضاش. فالبلد مقفولة على نفسها شوية، مفيش والله العظيم الشغل صعب جدا جدا جدا، لأن هما الأفراد بيشتغلوا كل حاجة، بيعملوا كل حاجة حرفيا. بيشتغلوا بيلموا زبالة، بيشتغلوا في مطاعم، بيغسلوا اطباق، بيعملوا كل حاجة. وهو بالنسبة له مرتبه عنده سكن. تمام؟ ففكرة انك انت تيجي تشتغل هنا والله العظيم يا جماعة الموضوع صعب جدا. تمام؟ فخلينا نرجع تاني للموضوع ان الناس بتسافر بيجوا لها ناس كده زي سماسرة، تعالى هسفرك، تعالى اجيب لك عقد في تركيا وبتاع. هو طبعا لا بيسفره ولا في عقد ولا في حاجة، هو يا دوبك بس بيخليه بيعملوا الفيزا وبيعملوا تيكت طيران ويلا توكل على الله امشي. فبعد ما بيعمل له الكلام ده وبيسافر، هو فعلا بيسافر عادي مفيش مشكلة. بيوصل هنا تركيا، في منهم بيعدي وبيخش، في منهم لأ. تحديدا مطار صبيحة، مطار صبيحة في ناس كتير قوي ما بتخشش، بيدققوا شوية. ف يجي يقول لك والله العظيم انا شفت بعيني الكلام ده. الناس وصلت المطار وبعدين بيتصلوا بالشخص اللي هم جايين له، محدش بيرد عليهم او يمكن الرقم غلط اصلا. فقاعدين في المطار والله يا جماعه شباب صغير اصغر من 20 سنه، ناس لسه مخلصه تقريبا ثانوي. فيوصلوا هنا يحاولوا مع الشخص اللي هو خدوا رقمه ده علشان يكلموه، بيتصلوا بيه محدش بيرد عليهم. والله العظيم انا سامعهم بودني بيقولوا طب احنا نعمل ايه دلوقتي؟ طب احنا مفيش حد بيرد علينا.
طب احنا اتضحك علينا يعني ولا ايه؟ طب كلمه تاني، طب قول له، طب مش عارف ايه. كنت واقف مستني الشنطه بتاعتي وقاعد بسمع الناس عماله تتكلم صوتها عالي وسامعها. فالشباب مش عارفه تعمل ايه، بيوصلوا مش عارفين طب هنعمل ايه. طب خلاص احنا وصلنا البلد والراجل ده ضحك علينا، يلا بقى احنا ايه، نعتمد على نفسنا ونحاول نشوف بقى حاجه نعمل. فالشباب دي بتنزل تحاول ان هي تدور على شغل، تدور على حاجه، تحاول ان هي يمكن تلاقي اي هم مشكله جايين ومفكرين ان هم كمان جايين على سكن، وهم مش جايين على سكن ولا جايين على اي حاجه، هم جايين حرفيا مفيش اي حاجه. طبعا الناس دي فلوسها بتخلص. عايز اقول لكم العيشه هنا في تركيا غاليه جدا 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 فوق ما تتخيلوا. يعني انا اخر مره كنت في تركيا تقريبا كان من سنه ونص، هو انا كاني كان مثلا اسعار من 20 سنه. حرفيا كل حاجه غليت بنسبه يمكن 200 300 400%. الحاجه اللي كانت ب 10 ليره دلوقتي بقت ب 60 و70 ليره. يعني الميه انا حضرتها ب 2 ليره، هي الميه دلوقتي ب 10. وقيس على كده بقى حاجات كتيره. فالشباب دي بتيجي فلوسها بتخلص، مفيش سكن. تخيل انت رايح بلد انت مش عارف هتنام فين. انا شفت الناس دي يا جماعه امبارح بالليل نايمه في الشارع، يعني الناس دي نايمه في الشارع. الناس زي ما بقول لكم هو حتى مش عارفين يتكلموا اي لغه، الناس جايه تتكلم عربي وبس، مش عارفين يتكلموا لا في انجليزي ولا في تركي. البلد مش هتساعدك على الكلام ده، واصلا زي ما قلت لكم بلد مقفوله حرفيا يا جماعه والله العظيم. فما تخلوش حد يستغلكم. هو هيقول لك تعالى هسفرك، هو هيسفرك مفيش مشكله، بس هو لا في شغل ولا في حاجه. يعني هو هيسفرك وكل حاجه، يجيب لك الفيزا. الكلام ده كله مش صعب، انا زي ما قلت لكم الكلام ده كله يكلف 10000 جنيه. فانت بتدفع قصاد الكلام ده حوالي 150 200 الف جنيه على ايه؟ على لا شيء. مفيش اي حاجه بتوصل، مفيش اي حاجه بتعملها، ما بتلاقيش حاجه، بتلاقيش شغل، مفيش. ما تخليش حد يحاول ينصب عليك. حرام. يعني انا شايف ان انت 150 200 الف اللي انت بتحاول تستلفهم وبتجمعهم وبتبيع كذا وكذا وكذا علشان خاطر تسافر على تركيا عشان تشتغل، والله العظيم انت الفلوس دي يعني على الاقل خالص عندهم اي مصلحه ان شاء الله تفتح كشك يوم في مصر يعني. بس حرام تيجي الناس يا جماعه كانت نايمه في الشارع. انا شايف الناس امبارح نايمين في الشارع مش لاقيين مكان يناموا فيه. بس انا لابس ازاي الجو تلج هنا والناس نايمه في الشارع. فحرام. يعني انا والله حبيت اقول بس الموضوع ده انا مش عايز حد يقع في نفس المشكله دي. في ناس راجعه في المطار بعد ما خلاص فلوسهم خلصت والدنيا باظت معاهم. اهاليهم بتحاول تتصرف يمين شمال في تذكره الطيران علشان خاطر الناس دي ترجع تاني. في ناس كمان اللي هي بتكسر بقى الفيزا وبتقعد تكمل، دول بيتمسكوا. عايز اقول لكم الشرطه هنا في كل حته، في كل حته الشرطه هنا توقفك، تعالى اديني الباسبور بتاعك، انت جايب فيزا ايه؟ فيزا مثلا اونلاين، فطب وريني الفيزا. طيب الفيزا بتاعتك خلصت، عديت الشهر المسموح لك ده، طب تعالى. بياخدوك يحطوك في السجن ويبصموك ويرحلوك. طبعا بقى معامله مش عارف اقول لك يعني معامله عامله ازاي يعني. قله ادب طبعا. الموضوع موقف طبعا هتحط فيه زي الزفت، وراجع بقى مقهور بعد ما انت صرفت كل ده، ما لقيتش شغل هناك، صرفت حرفيا كل حاجه، وفي الاخر انت راجع. بالعكس لو كنت موجود وما سافرتش كنت صرفت كل كنت ممكن تعمل اي مصلحه في مصر، ممكن تعمل اي حاجه تساعدك في مصر. فمعلش الفيديو طويل شويه بس حبيت اقول لكم كل حاجه بالتفصيل. الكلام ده انا سمعته قبل ما اجي، الكلام ده كان كذا حد من اصحابي قالوا لي يعني، ولكن انا شفت بعينيا الكلام ده، شفت ناس فعلا جايه هم مش عارفين هم جايين يعملوا ايه ولا جايين على ايه، هم عارفين ان هم جايين يشتغلوا والكلام ده كله، وفي الاخر يجي ما يلاقيش حد فيكسر فيزا فيتمسك من الشرطه فيترحل فيتبهدل فخسر فلوسه كلها. واللي كان بيوصله ده اصلا في الاول يقول له انا ما اعرفكش. وفي ناس بتتفق على فكره مع الاشخاص دي، يقول لك تعالى هسفرك وبس انا ماليش دعوه هناك بشغل ولا حاجه، انت هتروح هناك هتدور بس هتلاقي يعني وما تقلقش. فعلا هو لما بيجي يرجع له انا ما كدبتش عليك، انا هسفرك وانت هناك اتعامل في موضوع الشغل انا ماليش دعوه. بس انت دفعت رقم كبير زي ما قلت لك، هو في الاخر الرقم اللي انت بتدفعه ده هو في الاخر كل الحكايه اصلا هي 10000 جنيه الموضوع تكلفته ده، وانت بتدفع حوالي 150 200 الف جنيه بس انت بتفرح بفكره ان هسافر واروح وبتاع وادور على حياه جديده و في ناس تانية بتلجأ لان هي بتسافر بتيجي على هنا ومن هنا بتهرب على اوروبا. والله العظيم يا جماعه حرفيا يعني
ف يعني حبيت اوضح الموضوع ده، يا رب اكون قدرت اوصله بطريقه كويسه. يا رب الناس تاخد بالكلام ده، ان هي ما تجريش ورا ان هسفرك والكلام ده كله، في الاخر والله هتيجي مش هتلاقي حاجه. الدنيا هي انت لو جاي سياحه هي بلد جميله وكويسه وكل حاجه، لكن لو جاي على شغل والله البلد زي الزفت كشغل يعني. فبالتوفيق ان شاء الله ليكم.